عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنه لسعادة غامرة وأعجزت البلغاء وحجرت الشعراء وأذلت كثير من الحلماء. يا عباد الله، القرآن شفاء للناس ورحمة للمؤمنين، كما قال الله عز وجل: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. القرآن هداية للناس، كما قال الله عز وجل: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. فالله جل وعلا يستمع إلى من يقرأ القرآن، إلى من يرتله. لذلك قال صلى الله عليه وسلم: حسنوا القرآن بأصواتكم فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. رواه الدارمي. انظر كيف يرفع الله تعالى أهل القرآن، كيف يعز الله تعالى شانهم. كما قال إمام الأنبياء صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. رواه البخاري. يا إخوة الإسلام، قد قال الشيخ الهند محمود الحسن الديوبندي رحمه الله: لزوال الأمة علتين: أولا اختلاف الأمة فيما بينهم، وثانيا بعدا عن القرآن. يا أحبائي الكرام، واقرأ ما تيسر لك صفحة أو صفحتين وستجد قد أكملت وأنجزت كثيرا منه، وستجد أثر ذلك عليك في صلاتك، في رزقك، في حياتك، في تعامل أهلك معك. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.